سلام حبيباتي، هذه معكم الكفة anglaise. زي ما ديريها هاك الطبقة الاولى والطبقة الثانية. كاينين اللي البرا يحوسوها وين بلاصة جات. شوفي معايا، عندك بيت بيش عندها زوج سنين، هي جاية السنة مش جاية في النص. المهم القماش ما يخرجش من السنة هذه باه تجيك الخياطة في الحاشية. والخدمة هذه تحتاجيها في حوايج بزاف، تحتاجيها في الكول، تحتاجيها في التعاويده. ها شوفوا وين داخل القماش جاي مع الحاشية اللي لداخل تاع السنة الاولى. ها point d'arrêt، هاي زي ما تجيك في الحاشية. نعاودها ونديرها بصح الجهة الاخرى. وين دوك السنة، دوك العكس، السنة هذه الثانية هي اللي القماش يجي معاها في الحاشية. ندير point d'arrêt تاعي، دائما نبدا الخياطة بها ونخلصها بها. ها الحاشية الاولى، الحاشية الثانية، هذه كفه anglaise. من بعد نرجعوا لكفه وحده خلاف. خصكم تحتاجوها في التعاويدات وفي الاخر. عندي هذا او خمار تاع طاقية خمار، بوندة خمار. دوكا هي مخيطه منا، هاي زينة. دوكا نقلبها على وجهها بندير لها التعاويده هذه. على هذه لازمكم تشوفوا، تشعلوا la machine تاعكم وتدربوا رجلكم مع يدكم بعد وقتاه، على خاطر بلا ما تبدلي pied-de-biche، خاطر كاين تاع تعاويدات حبيباتي، بصح تبقاي تبدلي كل مرة pied-de-biche بديري حاجة مشكل. لازم تولي تعرفي تحكمي بين وقتها تخرجي من القماش بزاف، وقتها تخليه في النص، وقتها هكا، وقتها وين طيح البرا. دربي عليها برك، ماشي مده طويلة. donc مثلا شوفوا معايا السنة هذه جاية لتحت مع الخمار مع الطاقية، البرا جاية فوق الخياطة هذه، والسنة الثانية جاية فوق معاها مع البرا. تسمى شكون اللي هابطة غير السنة الاولى تاع pied-de-biche. هكا نديرو التعاويضه، تقدري تحكمي في المسافة. هذا اللي حكمت لي الخمار، شوفوا معايا. هاي نتمنى تكون واضحة. هكا تعاويضه جاية خط واحد، هاي محده ولا شي حديد، وما تجبدوش القماش. نتوما عاونوه الماشينه برك انكم تعدلوه، بصح ما تجبديهش باه كتجيك bien finie. نشوفوا مع الكفة الثالثة. شوفوا حبيباتي، درنا كفه anglaise، درنا تعاويضه تاع pied-de-biche بلا ما تبدليها، ودركا كفه عادية تاع الحجابات وتاع الاخر تحكميها واحد زايد شوية على نص سنتيم، مش واحد سنتيم كامل. pied-de-biche ثاني يجي مع الحاشية بعد اللي حاكمتها، تقدروا تقولوا في البداية تاع ال surjet ولا على حسب العرض تاع ال surjet. ثاني نفس الشيء تمشي مع الحاشية. هذه كفه نستعملوها في الحجابات بزاف، même دوكا عندنا نقدروا نديرو هكا. هاي تمشي دائما مع الحاشية، مع الحاشية البرا تكون في الحاشية، لازمك تميزي. ها شوفي معايا، تجي في الحاشية وال surjet برك اللي داخل هنا. ها ال surjet اللي داخل ال point تاع الماشينه، ها هي الاخرى. هذه نوع تاع كفه نستعملوها ثاني بزاف بزاف بزاف. على ديك احكمي pied-de-biche تاعك، احكمي الماشينه، احكمي اي تيسي عندك ودربي عليهم، لا خاطر تحتاجيهم في بزاف حوايج. هذا جلباب واحد حنستعمل فيه قداه من طريقه تاع حاجة. تقدروا تشوفوا معايا لاستيك، في زوج انواع تاع لاستيك حنطبقهم في الجلباب هذا. هذه قطعه تاع هاي قطعه تاع les manches اللي في بلاستيك كيما هذيك، كيما تاع الجلباب هكا. بصح انا مش حندير لها لاستيك بزاف. بديت فيها في الطول 35، العرض 20. نفس الكفة اللي حنستعملها. نشوف الوجه، كيف نعرف الوجه تاع القماش من ظهر القماش؟ البلاصة هادي الخشينه، هادي الحرشه، هادي الحرشه مقبلين خارجين هي الظهر، والرطبه هذه هي الوجه. الكفة نديرها لداخل انا، نفس الطريقة تاع الكفة تاع la jupe هي تاع ال manche، هي تاع الدماغ تكون مع الحاشية. نزيد القطعة الثانية، نشوف الوجه مع الظهر، نحط القماش على طبقو لداخل داخل، يعني الوجه على الظهر. نهضر مع المبتدئات. ونقص. كيفاش ندير لاستيك دركا تاع البوبينه؟ ها عندي لاستيك، soit تلميه بيدك، soit في بلاصة ما تعمري الخيط تعمري هذا، ترخفي la tension، ما تفوتيش la tension. هذا مكان انا ما نفكش البرغي تاع la tension تاعي تاع ال carnet porte-carnet تاعي، نخليها مشبوحه، نحبو يجي مشبوح هكا ونخرجو. نعاود عادي تعمريها في بلاصة تعمري الخيط، تعمري البوبينه تاعك ال carnet تاعك بالبلاستيك، تدخليه تخرجيه تحطيها في بلاصتها. لاستيك انا لاخاطر نستعملو بزاف وعندي طلبيات بزاف، نستعمل هاد البوبينه الكبيرة. كاينه بوبينات صغار هادوك ب 4000 ولا ما على بالي بقداه. المهم هادي تحكمني مده طويلة، عام هكاك عادي. نجي لهنا كون نخيط على الوجه على الظهر يخرج لي لاستيك في الوجه، السمان نحوس لنا الخيط من ولاستيك من تحت. نروح للوجه ونحط déjà ني كونتيت باه ندير بين كل المسافة اللي حابة انا، ماشي حنقيدك تحبي ديري بزاف بين كل وحده وحده 1 سنتيم، دبري راسك. انا درت 2 صباع يعني 3 سنتيم، ونشوف لكن ما عجبنيش نبدلها. هذه حاجة ترجع ليك. نوصل الاخر، نهز بيد بيش، نمشي للشقه الثانية ال cran تاعي الثاني، ونحاول نمشي بخط مستقيم. ال cran اللي دايرتو من الجهة الاخرى. معليش راني ما نقطع والو باش تشوفوا، سما الحاجة ماهيش سهلة، قاعدة نصور باش تشوفوا. ما حكمتش القماش. نعاود جبت الخيط تاعي، les points d'arrêt تاعي نديرو جديد باش ما تفكش الخياطة من بعد، ونروح الشقة الثانية الثالثة. هكا الرابعة، الخامسة، هذا دوكا كنتو تشوفوه كعريض، بصح من بعد كي يتحدد تشوفوا الخدمة تاعو زي ما تكون. ونجملها اكيد مش حنجملها بلاستيك حتى نبدل la canette تاعي وتشوفوها معايا زعما راكبه. حندير الثانية ونرجع لكم. رجعت معكم للطواط الثاني اللي هو الطواط المغلف هكا بوندا ولاستيك زي ما نعرف الطول تاعو. خليت عندك الخصر تاعك اللي حابة ديريه، القيس اللي حابة ديريه نقصي منه الربع، لكن عطاك حاجة مفصلة نحي الربع تاعها وديري لاستيك القيس تاع لاستيك الا ربع، تسمى الربع تاع هذاك القماش اللي عندك. كيما انا عندي دوك هنا هكا درت القيس تاعي نحيت له الربع. تاعو. نخدمش حابة نعطيك قياسات تولي تقيدي بها. جيبي pied-de-biche تاع l'ascenseur، كاينه هذا اليمين وكاينه تاع ال cordon اللي تجي منقوبه منا على اليمنى، هما في زوج يركبوا l'ascenseur. دوك انا ولفت بالجهة هذه. Même l'élastique لازمك تجي هادي من باه تجي البرا مع الحاشية. دوك تشوفي معايا علاه. زمان بدلت pied-de-biche، حليتها بتورنوفيس نحيتها عادي، خاطر كاين شراو machines جدد على بالهمش ديما يبدلو. تركبيها في بلاصتها وتعاودي تشبحي، وشبحي مليح باش ما طيرلكش تروح للبرا تكسر البرا وما تدريش وين تروح. شبحي مليح. نروحو لاستيك تاعنا زيما تخدميه. هذا وجهه انتي تحطيه لداخل، تسمى الوجه تولي تشوفي فيه هاك، الوجه تولي تشوفي فيه وتبريدي. شغل حابين نحكمو راس منا البداية تاع لاستيك والنهاية تاعو، هكا بتجيكم سهلة هكا. وتاكدي باللي راكي قد قد، ماشي تروحي تدوريه من بعد تلقيه مقلب في الاخر، تلقيه مقلب. تاكدي باللي راكي في الجهة الصحيحة. ونفس الشيء هنايا تروحي تجي واضحة، نتمنى تكون واضحة. راني حكمت دوكا واش ندير، نروح هنا نحطو مع الحاشية قد قد. البرا راهي مع الحاشية تاع لاستيك، بصح لاستيك ماهوش محكومة، لاستيك تاعي ماهوش محكوم، مانيش حنخيط لاستيك هنا. انا لاستيك يجيني مشبوح، نجبد هاك، شوف زي ما معدوله هنا هاك، ونمشي مع الحاشية. البداية دايما عندك point d'arrêt لازم ديريها وتمشي على هادي. ديري pied-de-biche تاع l'ascenseur هي اللي نخدمو بها لاستيك باه يجي هنا مشبوح مع الحاشية قد قد، وبقى يمشي حتى تخلصي لاستيك تاعك. كي توصلي هنا تلقيها مشبوحه عليك، توطيه زيدي تعدليه. بعدا واش ديري، تحكمي الطوطي هاك. راح نخدم مع grande taille، هذا هو هكا. كوزين نخيطو مع بعضاه منا ونديرلو surjet باه نركبو في العجب تاعي ساير داير. بصح انا مش حابة نخليه هكا، دوك نبدل ال pied-de-biche تاعي نخيطو لها في النص. علاه؟ باه ما يتبرمش، حابة ندير لها خط في النص. تلقاهم في les pantalons، تلقاهم دايرين زوج، دايرين واحد، كل موديل زي ما حابينه. هنا ندير لها واحد، نقطع الخيط نعاودو نركبوه. نلبس الويدراتي. نصيحة تاني بناتي، الا شتا تشوفي مليح، انا نشوف 10 على 10 ولله الحمد، بصح درت النواظر باش ما يتعبوش عينيك. تبقاي تدقي في النهار كامل في الخياطة، تبقاي تدقي في البراوي تخشو لو تنقوش، خاصة اللي داوي هكا تتعب عينك، خاطر نهار تتعب ويعدي عليك سنوات كاع تعبت. كي تجي ديري التعاويضه طوطي لاستيك كيما هكا، تخليه شوية مكمش وانتي ديري الخياطة هذيك اللي في النص. وخلصنا هكا باه نضمن قدام ربي سبحانه. شوف الجباهي، شوف الجباهي جي يهبل يهبل. دوكا انايا زيما نروح ندير le surjet هنا ونركبو بال quatre fils البنات. مانيش حنركبو بالاخر ال quatre fils، ما عنديش كيفاش ندي التصوير تما. نعطيكم النتيجة بعدا. سلام. شوفوا معايا الجلباب هذا blanc cassé، زوج قطع فيها jupe، فيه إدناء كيما درنا مع بعضنا. هاو لاستيك زيما جا في les manches، جا يهبل، لبسو خفيفة. الكفة اللي هدرنا عليها هاي زينة من تحت، هاي زينة من فوق. نختار بوبية ما عندهاش راسها. هاي الطاقية زينة جات. بصحة مولاتو، ان شاء الله تكونوا استنفعتوا. اي تعليق، اي استفسار ابعثوا لي.